اللهم يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك، لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. ويا ربنا لك الحمد ملء السماوات وملء الأرض وملء ما شئت من شيء بعد. اللهم رضنا بقضائك وبارك لنا فيما قدر لنا حتى لا نحب تعجيل ما أخرت ولا تأخير ما عجلت يا رب العالمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، آمين. اللهم علمنا علما نافعا. اللهم اشف شيخنا السيد شاه تراب الحق قادري حفظه الله تعالى ورعاه. اللهم اشفه يا الله. اللهم يا رب لا شفاء إلا شفاؤك، شفاء لا يغادر سقما. اللهم اشف أنت الشافي، لا شفاء إلا شفاؤك، شفاء لا يغادر سقما. اللهم اشف أنت الشافي، لا شفاء إلا شفاؤك، شفاء لا يغادر سقما. اللهم وفقنا للعمل الصالح يا رب العالمين. اللهم لا ترد دعواتنا ولا تخيب رجاءنا يا أكرم الأكرمين، يا حنان يا منان يا رب العالمين. اللهم إنا بسطنا إليك أكف الضراعة متوسلين إليك بصاحب الشفاعة والوسيلة سيدنا ونبينا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم. اللهم يا ربنا تقبل منا دعواتنا بجاه حبيبك سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة والتسليم، وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين يا رب العالمين.